بمناسبة زفاف الغالي الخال رزاق الطلب ونقول له ألف ألف مبروك. أكيد أحلى تحية لعيون كل شارك وبارك. حي الله الخوال، حي الله العمام. أكيد صورة هذه الحفل بعد الغالي مزر الخالدي. أكيد أحلى تحية لعيون صورنا الغالي جسار الجمو، كل الحضور بدون استثناء. أكيد أحلى تحية لعيون العثمان، كل الخوال بدون استثناء على الراس. يلا يلا بجميع يلا. الله حي الخالة برايد. يلا وين الروس فوق. الناصر ورب الناصر يعني الطلب. يلا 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 يلا. الشلقة عور الشكة وقلب من العادل بيحجة. الشيخ رزاق الشلقة عور الشكة وقلب من العادل بيحجة. هذا بزارة على الهادي الحرمة الجديدة البزارة ماني بس ماني لعيون القفاش لعيون العريس العريس. يلا بجنة يلا هوي يلا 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 يلا. رش القاع ورش الدجة وقلب من العادل بحجة. ابو نورها تحية خاصة خالتي مريم الله حي شريعة وهلا كل الحضور راح يوم. يلا جيت الحفلة وفكري عندك يا ولي واقفين بسكت. يلا ابو نور جيت انا ودلالي ذايب واريد البوسه من خدك. اشقد وشقد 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 اشقد مشتاق الحضن جوف بس خوف من امك لا تشوف. يا ابو نور مشتاق الفك سورة بدينا نذران سلوك. الله يلا على هادي تحية الناصر بس الناصر الطلب خوال الجهال ويعني الخطار بس الخطار بس الخطار. ناصر الناصر خوال الطلب الخوال الطلب يعني خوال الجهال بس خوال الجهال الطلب يعني العرسان يعني هم غزوله. يلا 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 يلا. رش القاع ورش الدجه وقلب من العادل بحجه العادي يعني بس مغزوله. يلا يلا شقد وشقد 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 شقد مشتاق الحضن جوف بس خوف من امك لا تشوف. غزوله الناصر ورب الناصر ايه ومشتاق الفك يا الناصر بيدي انا نذران سلوك. ايه ترى الواضع ما ينطق والليل عرسك رزاق. يلا فوق ترى الليلة ما ينطاق ترى اللي عرسك رزاق. والف مبارك يا الغالي يا الكاشيخ ولابس قاط محافظ الطلب يعني داود الصحن بس على هذه صار. يلا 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 جيتوا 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 جيت الحفلة وفكري عندك يا ولي واقفين بسدك. الله حي داود الصحن على هذه على هذه. الله حي هالكركوك الله حي الخطار ومن الدنقة للدنقة. شوف النار شوف النار دير الدلل الخطار. الله حي الخطار فوق الله حيكم ولد الصحن يا ولو الناس كبار. هدي الجنة هدي رزاق الطلب لعيون الصحن. الله حي الخطار رزاق الطلب احلى ابو رحمه. يلا يلا وشوف النار بالليلي حط السرج على الخيلي. يلا ابو نور فوق الله حي ابو عيسى ما حد يسلم من جيلي بالمزاحم دمي نار. هيا ابو راشد شيل ابو راشد اي وشوف النار شوف النار دير الدلل الخطار. ابو عيسى على هذا الجنة ابو راشد ابو رحمه الله حي ابو رحمه. يلا يلا وابن الصحن بالدنيا الكل تهابوا ولا حتى الطفل بحضن امه يحسب حسابه. والسيف غاميج والله حيل
الشيخ مرواد شيخ الحافظ ديوانه ست اذا نلقاها وشي. هلا ابو عيسى هلا هي والهي عافيه ابو عيسى عافيه. يلا لابوك لعبه بالك منساك خلها ببالك. دس دس يا خالي ويا رواد ترى الليله جدالك. ام شيماء الغالي علي كلها ترجع للورا من تجي ام شيماء. ده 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 واللي يزعل ابن الخوله ليله طلي عدي ما يعني. على هذا وجنة على هذه يا ربكم يا الخوله. عالناعم عالناعم يعني ابراهيم خوله ابراهيم خوله يقول رزاق الطلب الف الف مبروك الخال رزاق الطلب ابراهيم خوله يعني خوله وعيال خوله احلى خوله والطلب. يلا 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 وردك كلك يا خوله عليش وانت مثوله يا ربكم يا الخوله. اسمع يوميه والله وانتي على واحد محوله فوق يا محمد يا الخوله. اسمع يا ابو جنة الشيخ ابو رحمه الله حيهم الصحن طلب خاص الغاليتي وهي تسمع الكل تسمع الكل الصد علي طلب خاص ابو جنة لا تجينا بابا مصار. يلا شلة رزاق بس ابراهيم الغالي لا تجينا بابا ما هم رخص والدورية يا ابو عيسى فلشت باب المرقص. عبد الراس يلا ولا فزع وقت الميحل ابطال ولد الصحن لا فزع وقت الميحل ابطال ولد الصحن هذولا والخواضي لا جابن ولا حبلا يعني. على هذه يا ربكم يا الهادي الزكيه ورب الزكيه يعني ابو جنة وام جنة ابو حيه وابو حيه يعني سرمد الازعاج العام يعني كنار زكيه كنار زكيه كنار زكيه كنار زكيه. يلا وطلب خاص صار على هذا مجن على هذه كنار زكيه يقول يعني لا تقد حيه ولا حب بنيه لا تقد حيه ولا حب بنيه ولو تجون ايه ابو جنة ايه يا ولدوس فوق هدي ابو جنة هدي. على هذه الزعيم يقول لا تقد حيه ولا حب بنيه. الزعيم الزعيم كناري يعني كناري كناري الزكيه وطلب خاص يا ابو جنة ولو تجون صار. يلا ابو جنة بيدك بيدك هوي اسميك علاجي يعني كيف ومزاجي انا المرضى اللي اولو عناصر العاجي. الشيخ رواد الطلب يلا على هذه اسمع البو غزاله بس البو غزاله البو غزاله على الكوردات الله الله البو غزاله اني وصاقر عدواني وين اللي تحداني العلافاني وصاقر عدواني يعني بس علاو العلاف علاو العلاف حامل عرض والارض علاو العلاف غاليته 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 الطلب خاص لابراهيم ابو غزاله هي اللابسه الوردينه بيدك ابو جنة بيدك يا وردوس الله حي الخال. تحية خاصة الخال بن اخته فرحان عثمان لابو رحمة الشيخ داود الصحن الله حي الصحن كل خطوة على الله حي الخطار الكركوك الكركوك الله حيهم فوق
تجينا يعني على هذه عبد الله جهاد بس عبد الله عزام الكشخان هبط عزام الكشخان ابن الدولار بس عزام الكشخان الغاليتو عزام الكشخان طلب خاص يعني السمرة يا ابو جنة بيدك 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 روح هيل يعني على الهادي على الهادي يعني ابو ايوب ابو ايوب علاوي يعني مبارك عرسكم غاليتي يعني المختار يعني الحبيب ابراهيم الحبيب يعني احمد العرش ابو عبود كل الحضور يلا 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 واتمنى تقرب مني الشفايف هذا غازلني واتمنى تقرب مني الشفايف هذا غازلني يا والحب ابو الوردي يا العلاف مجنني هي السمرة هي السمرة روح بجنة روح يلا هديني راسم يقول بس الغالية يعني العبطان بس العبطان بس العبطان بس العبطان العبطان بس العبطان بس العبطان العلاف يقول بس العبطان روح بجنة روح دوس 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 بس العبطان بس العبطان العبطان بس العبطان العلاف يقول بس العبطان احمد العثمان احمد العثمان يا ربكم يا العثمان احمد العثمان احمد العثمان يلا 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 العثمان العثمان بعد بيت العثمان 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 بعد بيت العثمان ابن العلاف يحبكم يا ولو يا العبطان على هذه اسمع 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 مجنة السيد يم السيد من حبه ظل متقيد السيد الله حي السيد يعني السيد القطري بس القطري السيد القطر القاليتو القطر القاليتو بس القطري يلا يلا السيد يم السيد بعد بيتي السيد من حبه ظل متقيد السيد يم السيد بعد بيتي السيد السيد الغاليتو بس السيد يلا بكنا روح دوس دوس عبد الراوس يعني بس القطري بس القطري بس القطري جون ديان القطري العيون العرسان العيون العرسان العيون العرسان بس الكراك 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 بس قطري الكراك الكراك يا ربكم يا الكراك روح عندنا روح روح هي هي الكراك يلا بجنة على الكوردات على الكوردات هي هي دوس دوس بلوى السيد يوم السيد بعد بيتي يا السيد ايوه هلا هلا ايه واللي انا عرسك رزاق والشعب كله معيد هوي السيد بس السيد للعرسان ابن الاخت ابن الاخت يلا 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 واللي انا نقتل حالي كل الخاطر خوالي هوي يعني العبطان العبطان لما شفت ابن العبطان ما ادري وش دار بحالي هوي احلى العبطان سفيان العبطان يعني سفيان ولو بسدو يا ربكم يا العبطان يلا الخروات هي عسام الخروات يلا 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 كل حد يجا في استعداد من يجا الخروات ونعم هلا فوت فوت القطري وانا احبكم يا القباش من الزاد لحد بغداد عافية معلا وعافية القطر الغاليتو روح بجنة روح يلا فوق دوس دوس العلم اهل العلم يعني العلم العلم بس العلم بس اهل العلم بس اهل العلم يلا يلا سكر مخلوط بدمك وفدية
بيت ابوك وامك هوي دح يلا وانا احبك يا رزاق تعال بسد ضمك هي ايوه هلا بامك هلا بامك جابتك عسل دمك هي ولي ابلق هواها الغالي وتعال بسد شمك يعني على الهادي انزل يا ابو جنة على الهادي على الهادي بس ست الشارع نزل الصبات الحكومة بس الحكومة يعني سيف العطان يعني سيف العطان عيون الجيش الازرق سيف العطان سيف الاتحادية يعني الحكومة يعني الحكومة هجومة الحكومة الحكومة روح ابو جنة روح يلا بيدك بيدك ناسي عراضية صف النية يلا نعيش بحرية وراحة بالي عافية دبن عافية والعازمني على غوري جاي اسبوع جاي بعد واهيل بدنياي انت قبالي يعني الشلة يعني لا تخلطون يلا اسمع على هذه على 25 محروق العيون عيون رزاق الطلب الف مبروك رزاق الطلب 25 محروق العيون ابو الاكبر بس وميض الوسمي واللي عنده زايد ينزل يعني ابو الاكبر يعني ابو الاكبر حي الله ابو سلوم احلى 100,000 محروق العيون ولد السعدي خالد السعدي يعني خالد السعدي احلى 25 محروق العيون الحضور خالد السعدي ابو طلب والف الف مبروك ابو ايوب بس باسم وين وبعاد الصوت نادي يا حنادي البرطم تمر مقشر من بغدادي يعني على هذه ابو شهوده شيخ اشبور شيخ اشبور ملك السيارات بس ابو شهوده ابو شهوده الغالي وين اللي يتحدى بس ابو شهوده مهند ابو عقبه يا ربك يا ابو مهند ابو عقبه محفظ طلب يقول الله محييكم ربعي الله حي الشله جميعا وبعلى صوت نادي يا حنادي البوط تمر مقشر من بغدادي منهل ابو مروه منهل يقول بس غاليتي ولو عسل مبروك وشيد الزادي يا يما عبد القرطم تشبه الوجعان يعني منهل ابو مروه يقول بس غاليتي شيخ زينه يلا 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 هالقباش وما بينا خيانه نحيي كل من حيانه حي جسار على هذه يعني هديله بجنة هديلي يعني السيديه يعني سوران شوف شغلك حمادي عز الدين يعني بس حمادي بس مهند ابو عقبه احمد العثمان يقول ما اشوف احد ولا اشوف احد العثمان بس العثمان بس العثمان يلا ايه مليونين محروقات عيون العثمان الله حيوه ليش يعني العثمان بس العثمان يعني العثمان ورب العثمان العيون مليونين بالجيب العثمان بس العثمان
احمد العثمان، البو غساله، البو غساله، البو غساله، البو عقبه، البو عقبه، البو عقبه، البو عقبه، بس البو عقبه، العثمان يا ربكم، ابو شيومه، البيت الكبير، ابو شيومه، بيت الطلب، يعني ابو جنه، حول لي حول لي حول لي، اسمع اسمع اسمع، على البطريمش على البطريمش على البطريمش، يعني على البطريمش، بيدك يا ابو جنه على البطريمش، على البطريمش، بس البطريمش، العثمان، يلا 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 يلا، شفت اوراقي واكلامي كلها رصاص، لان الكلمات بحلقي وقف القصاص، بس العثمان حتى هاي مليونين بالجيب، العثمان يابا، يلا يلا، وما دورت عفنات ودورت الخاص، دورت وين الشيخ البغزاوية، تعال هذه عزام الكشخال، عزام الكشخال، بس عزام الكشخال، شيل ايدك، عزام الكشخال، العيون غاليتو، العيون غاليتو، ابن الدولار، ابن كشخه، ابن كشخه هبط، عزام الكشخال، مليون محروق، العيون ابن كشخال، واللي واللي يفوت جوا يا صغيره وسكري هالباب، صبتني سخونه براسي ودلالي شاب، على هادي عزام الكشخال، عزام الكشخال، بس عزام الكشخال، ابن الدولار، مليون محروق، العيون ابن الدولار، واللي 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 اصحاب المشبايه عالم تنقل شباب، تبعتيني وبحسنك واليا جاره، العرسان على هادي، على هادي، على هادي وجينا على هادي، يعني الحجاجي، بس الحجاجي، العرسان، ناصر الناصر، روال الجهال، العرسان، ناصر الناصر، الغاليتو، بس ناصر الناصر، الغاليتو، العرسان، بس العرسان، روال الجهال، يعني حياكم، خطار، الخطار، كفو، خطار كركوك، يعني ابو شيومه، يعني ابو شيومه، يعني الكفو عالدولي، يعني الكفو اثير، يعني خالد جهال، يعني لا تزعل، كبر كبر راسك يا الخال، يلا هيهو، نشف يا ابو جنه نشف، العين الخوله، سعد المجيد، نشف يا ابو جنه نشف، سعد المجيد، ابراهيم خوله، بس الخوله، ابراهيم خوله، العيون سعد المجيد، سعد المجيد، سعد المجيد، طلب خاص، سعد المجيد، هي مثل الكذل صار، يلا ابو جنه بيدك بيدك بيدك، يلا هي، العيون سامي الخزعل، الخوال كلهم بدون سنان، ابراهيم خول العيون الخوال، ايه وهي من ادرى الكذل، الجسم وفصل وفصل، وهي من ادرى الكذل، جسم وفصل وفصل، تسوين كل الحفله، اللي يقبل والما يقبل، تسوين كل الحفله، اللي يقبل والما يقبل، الخال براد، على هذا بجنة على هذه، الخال براد، ابو رواد، ابو يشو، الخال ابو رواد، ابو رايد، الطلب، يا ربكم يا الطلب، البي، ومردود من البق العيون، ابو صالح، سامي الخزعل، بس عماد الطلب، الفرج القريب، بس عماد الطلب، يجي بالسلام ان شاء الله الفرج القريب، يلا يلا يلا، وهي من ادرى الاسلوب، اللي ما يشوف اشغل ما يشوف، وهي من ادرى الاسلوب، اللي ما يشوف اشغل يشوف، يا ابو جنة يا الغالي، عزف اليسار، دق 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 دق، خوالي وما بيه خيانه، نحيي كل من حيانه، على هذه يعني البطه، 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 العيون جهاد الجميري، يلا ابو جنة دوس، يلا يعني العلاف، بس العلاف، العلاف يا ولي، العلاف يا ربكم يا العلاف، العلاف، البو غساله، البو غساله، البو غساله، البو غساله، البو غساله يقول الوردي، الوردي، يلا يلا يلا، الله حيا بالوردي، هذا الواقف بسدي، دوس دح دح دح، يعني العلاف وبالساحه يقبل
الشامة خلت بيا علامة هي لما شفتك مهند والله قامت الجيامة على هذه يعني العلاف بس العلاف بس العلاف العلاف للبو غزالة للبو غزالة العلاف يقول هي بجنة ايه جوز يا ولي لا تحتفل على المطلق على المطلق قصاصة عبد الله الباشا نسيب خلك شنب خلك ذيب حي الله هذا النسيب ابو ايهم الله حيوه دوس دوس والليل اريدك رواد صدقني والمثل يذيب يعني يا ولي ام شامه يعني ام شامه ام شامه بس ام شامه ام شامه طلب خاص الام شامه تدري احبك تدري ايش قد صار يلا بيدك ابو جنه بيدك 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 الله حي القهوجي الغالي عبد الله ما قصرت يلا يلا تدري احبك تدري ايش قد انت الدنيا نفس القد الهادي مصطفى الفهمي عبار السروان بس عبار السروان يعني الغالي عبد الله السروان ويلي ويلي احبك حب عباده من البصره للكراده ايوه اقدر اعوفك رسام سوله ودمان وعاده حي سامي على الهادي شيل يدك بجنه شيل يدك عسام الكشخات مليون محروق العيون عسام الكشخات مليون ونص محروق العيون عزام الكشخات العيون عزام الكشخات طلب خاص صار يلا بجنة يلا بيدك ويلي ويلي لمن تعلم المعاني ينفض دمي بشرياني على هذه العيون والله ما اعرفك رزاق يشهد الله ولساني محمد البرجس محمد البرجس يا ربكم يا البرجس احنا البرجس بس البرجس عيون غاليته عيون الورشه يعني بحضورها محمد البرجس للورشه يعني غاليتي بس غاليتي بعد الفوقي والجواي ادور على هاي وهاي يلا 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 بعد الفوقي والجواي وادور على هاي وهاي يعني بس الناصر عالكوردات يلا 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 يا ابن الناصر يا الغالي تمشي المية من جواي الناصر وبس الناصر ول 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 يا طامح دمش حامي حامي مثل السونامي يعني الناصر بس الناصر بس ابو غزوله الله الله وابن الباشو ويقول لك حي الله كل عمامي العيون امتين امتين يلا يلا يا طامح دمج حامي حامي مثل السونامي ام الوتيم ام الوتيم فوق ايه الله حي النشامه حي الله كل عمامي ايه عبد الروز العبيد يوسف العبيد بس العبيد يوسف العبيد هبط يلا يلا هي بجنة فوق فوق يعني على هذه نشف اسمع يا ابو جنة اسمع اسمع عزام الكشخات عزام الكشخات هبط الغالي يدور بس عزام الكشخات وليد حتى ينزل مليون ونص محروقة دوس يلا هي بجنة مليون ونص محروقة العيون عزام الكشخات طلب خاص قد مشتاق لحضنك وبصار يلا يلا فوق محمد الحافظ العبود الحافظ الله حي شريع واهله فوق يعني ابو محمد الغالي يلا بجنة هي روح بجنة دوس دوس
عبوده المعشر والعرش زعلان الغالي عرش زعلان الله يعينك عبود من العرض الفان الحب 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 يعني بس مسلم طه احمد الحافظ يعني بكوك خالد فطومه يعني فطومه بس الشاطر زديره واهل زديره يلا شوفوا رزق من كثر ما هم وجب طول واقف والربع وصار معزب كفر يلا كاشق حيل ويا عالم حيل مرتب تستاهلوا عروس والكل فرحان مهند دوس عرش زعلان هذا العلف يا الماخذ بنت العبطان دوس شد عبد الله شد من دار المطبخ للدار من دار الحلوات تندار هذول يصدقون البج ما نتكبر على صغار ونحج الحج وناخذ حج والهيب للنات البج اسمع على هذه بس البج عمامي وتاج راس الله حيسوران والمضغوطين بالغسالة يلا بجنة يلا هدي تحية وسلام من فايز الحجاب رزاق الطلب والف مبروك رزاق الطلب احلى ابو نواره وصالح البقو تعيش ومردوده من لك العيون كل الحضور طلب خاص هدي ابو جنه هدي اخو اوف صار يلا اخو اوف لا شفته فلا اشوف فايز ايش بسوي له يطلع ناكر المعروف هدي من البق للبق هدي يوسف الربيع ابن عبيد وطلب خاص وهسه ماكو صوت يلا بقيت بجنبيك يلا ويلي ماكو صوت احلى من صوتك تعذبين القلب بسكوتك ماكو صوت احلى من صوتك تعذبين القلب بسكوتك يوسف والله يقول لك يا تسوين انتي اخوتك هذه هشوم العبد الهادي العيون حسين عطيه حسين عطا الله اصغيرونا ويلي الله يحب صورنا الغالي جسار يا ابو بيادر صبر بالدلال صارن يا ابويا ودموع العين شلالين صارين يا ابو السواد يا ابو السواد البيض يا ويلي هاشم العلاف العيون غاليته يا ولا نقول السواد بالبيض يا ولا البيض صارن يا والكل كله من افراقكم يا الحبايب على هادي عزام الكشخات طلب خاص ويلي يا بنت الناس ارحميني من بعد اشترى يفديني يا بنت الناس ارحميني من بعد اشترى يفديني ابن العلاف ويقول لك يا ولي وانتي تسويني ماكو صوت احلى من صوت
تحية يلا يلا ويا اهل الحفلة والله تسمعوني وردة اسولف قصدي لا تلوموني واني عايل لو هي يصيفوني صيروا حكام بيني وبين الغالي وردة وردة على قوط تعالي شوفوا جراوس باللوح ودق دق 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 يا هل تدبش مع الاول خلة دبجة الطالب يدفن ويا الغالي وعيونك ولي يشدعوي دوس ابو سيبان ابو سيبان يلا فوق فوق ولا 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 رباني خديتك رباني يا ولد والله وسيباني ابو سيبان ابو سيبان ايه الله حيكم يا الدباشة الاول ومع الثاني الشيخ ام زينة ام زينة الحوري ام هيمن بس ام هيمن ام هيمن دوس الحوري الله حيهم الله حيه بالصبر الله حيه دوس يلا بكنا يلا ولا عاد دق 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 عاد دق دق الورد ومدق دق ايه ابو شيبان ام ميسر ولا عالشامة احلى الشامة القباش شقد الوجه يعني هديلي هديلي الف تحية مبروك للعرسان وللطلب ديت القباش بس القباش القباش العم مصعب الخوار الشيخ مصعب الغاليتي وبحضورها بس القباش الفرج الغريب عماد الطلب الخال عماد الطلب بس عماد الطلب يعني عماد الطلب الفرج الغريب احلى المختار المختار بس صلاح المختار القباش الله حيهم القباش والمختار طلب خاص يلا فوق ولا عاد دق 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 عاد دق دق حلو ورد مهم دق دق على هادي يعني طلب خاص عمر الحجاجي يلا يا طامح دمك حامي بيدك ابو جنة بيدك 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 الراوس ارجع لي ورجع بعد يعني بس الشيخ عيسى السبيل الله محييك سويت بجاي لليل حي الله ولقى السبيل هي هي الشيخ عيسى السبيل يعني الشيخ عيسى السبيل ايه والقباش وما راجل على البشر ابدا من عيل يعني مهند البعبه طلب خاص يقول الخوله مضبط صار واللي طامح دمج حامي حامي مثل السونامي صباحك يا شو النور يلا ايش قد تلف ايش قد تدور حياك ولي ابو النور يعني ام شامه ام شامه علاوي العلاف يقول بالقاع علاوي ام شامه ام شامه ام شامه العين علاوي العلاف خلنا نبوسك للعلاف لا من درى ولا من شاف هي هي الله حي الشيخ عيسى الخروات عين الشيخ عيسى الله حي المراجل يلا بجنة يلا عبد الله فرحان عبد الله فرحان وطلب خاص صار يلا يلا وبعنادهم بعنادهم نكسر خشم جوادهم احلى زينة يعني زينة يعني زينة اول وندوسهم وندوسهم بالسيف نقطع رؤوسهم الروسهم راس مصمير الصمير رزاق الطلب هدي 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 يا وجنة مبروك الزواج لعيون رزاق الطلب لعيون رزاق الطلب اخوي الزوج يعني نشرب بحر ما نسكر والصحاوة وبدمنا اسمع رزاق هي وعد الحبيب الله الله يا حمد يا ابن العز الدين كل العالم مدهمنا احمد العز الدين النور النور
عروس الشفايف سخونة الطب عظامي. يا ربكم يا القباش. هلا بالخوال الخالة بروان. هلا فوق. الشيخ فرحان العقمان. الشيخ فرحان العقمان. الديرة الماضية فرحان العقمان. طز بيها والله شوفوا من العقمان روح بجنة. ايه يا حناتك يا زينك من زمان انت وينك. ايه وليه منورك. هلا قلبك خاف اسرار الحب بس يسولفها بعينك. يلا بجنة على علاس على علاس العين الشيخ عيسى. يلا بيدك بيدك. الخال رواد الكل الخطار. الرش بدي ولا بعيون الخال رواد. الله حي الخال رزاق. يلا والول موت اقبل على علاسه بحيل الله نهدم ساسه. يعني الناصر قلبي كيسوق الناصر وحشد الزابيل وقلنا. يعني ابو جنة على هذه يا ربكم يا الناصر. يعني الناصر بس الناصر بس الناصر. حيا بش حياكم يا الناصر. يا ربكم يا الناصر. خوال الجهال الطلب ابو زيد ضياء الناصر ابو ايهم علاء الناصر ابو صالح وعد الناصر. يعني الناصر يعني بس الناصر. يعني على هذا ابو جنة على هذه بس الناصر. الخوال الجهال خوال الجهال الناصر بس الناصر بس الناصر. خوال الجهال بس الناصر بس الناصر. لعيون الناصر لعيون الحجاجي خوالي خوال الجهال خوال الجهال. يا ربك يا ناصر. لعيون خوال الجهال لعيون الناصر ابو زيد ابو ايهم الناصر رزاق الطلب المختار المختار. لعيون طارق الشكر بس العديل بس العديل. العدايل العدايل من ناصر الناصر لابو اليمامه لابو اليمامه. لعيون الغاليه ابو انس يا ولدس. هلا يعني رزاق الطلب رواد الطلب. ولو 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 من علوتها حضرناهم يواليهم وياهم. ابوهم لا بل والاهم هذولا هالسرساريه. ولو موت اقبل على عناسه حين الله نهدم ساسه. هي اسمع هدي يعني الشيخ عيسى معركة ياسر وده صار. يلا بجنة بيدك بيدك بيدك. الله حي حشد الزاب الابطال. يلا يعني حدان عزاوي غاليته حدان عزاوي. ول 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 حي الله حشدك يا زاب سود تقاتل رهاب. حي الله حشدك يا زاب سود تقاتل رهاب. لا تغلط تصير تراب عند الزلم يا ديره ديره ولا ديره بهلها الظل كبيره. الشيخ مسياد الشيخ مسياد الشيخ مسياد. والمعركة تجيا سرودة وكل الزابو موجودة. معركة تجيا سرودة وكل الزابو موجودة. الزابك يا ابن المقرودة وجاي تقاتل حشد الزابة الديرة ولا الديرة بهلها الظل كبيرة. روح كنا روح روح يلا. ابراهيم البغزالة يا الوردينة ابراهيم البغزالة يا الوردينة. علاوي العلاوي بعينهم شامة بعينهم شامة بعينهم شامة. ول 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 داعش وخاتل برغار يهمنا ودنا صغار. داعش وخاتل برغار يهمنا ودنا صغار. عشدنا السيف البدار يا ول واهل الغيرة ديره ولا الديرة بهلها الظل كبيرة.
فريق العمل فريق العمل الله حي جماعة الجنايات للحظ والبخت يعني الله حيهم العريس والف مبروك انور وطلب خاص صار يلا هي مكانها ايه الشغلة والعجال ومنها صير اي وليه صالح دياب صالح دياب ابو انس ترى الليل رزاق ووضعه خطير عاشق هذه غاليد وشيخ نسوان رزاق الطلب مبروك العرس شايف الخير والفصل والصغيره بالفع بس لا حافي عنها رقوب اش قد دلوقه جفافي هنوب خوال جهال خوال جهال على العين فوق الراس اول وبنت جلب ناخذها شقد متعافي باخذ هذه خالد وشيخ نسوان عماد الطلب الفرج القريب يعني فرج القريب يعني صالح دياب ابو غسوله ابو نواد احلى تحيه ابو اليمامه يا ولدوس ويلي ويلي واني وصان ابويا لمنا خاوي خاوي الذيب وسوران وعوف الواوي ويلي ويلي ميزان الدنيا صدق مو متساوي على ناس ما تسوى فوق الميزان مروات على هادي على هادي الشيخ مروات يعني الشيخ مروات امي يعني امي ام الغاليه وبغيابها وبغيابها ومكانش خالي الله حي مرواد واتحدى العالم كرمال عيونك وصرخ بالعالي ما اعيش بدونك واتحدى العالم كرمال عيونك وصرخ يا رزاق ما اعيش بدونك وعد وعد يا حبي وغيرك يسكن قلبي يا عبود ويا الغالي يا الله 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 يعني عبود الكاظم هديني يعني ابو جنة بس عبود الكاظم عبود الكاظم العيون الليمونة الليمونة العيون الليمونة العيون عبود الكاظم الليمونة بس الليمونة ابو جنة حول حول ابو جنة بيدك عبود الكاظم ويقول بيدك يا ابو جنة بيدك بيدك ايوه بس عبود الكاظم الشيخ عبود الكاظم عبود الكاظم عبود الكاظم العيون الليمونة العيون الليمونة الليمونة بس الليمونة عبود الكاظم وليا دنيا غدارة طبع شكوم والدوارة سرابتي واليا دنيا تعب وياك والخسارة تعب وياك يلا دوس يا ابو جنة دوس يلا عالزمار عالزمار ابو جنة يلا يعني اسمع طرف خاص عبود الكاظم صار علي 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 يا ابو جنة طير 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 ابو السبرق العيون وصالح ابو احمد وميثاق كل الحضور يلا ابو جنة روح صار على هذه السيدية العيون رزاق الطلب العريس العريس غارات العريس العيون كل الحضور الله حيهم يلا طيري عني يا حمامة وصلي سلامي وشامة كل الهوى الله عبد الله نبعد جبل بدوامة طير طيري يا حمامة وصلي سلامي وشامة عبود واليا ابن الكاظم نبعد جبل بدوامة ماهر البيت بغيابه الجيش العراقي ماهر البيت رزاق الطلب
ابو عقبه عماد الطلب الفرج الغريب الفرج الغريب عماد الطلب عماد الطلب مهند ابو عقبه يقول الفرج الغريب يقول من ينتظر سقوطنا فان اعمارنا اطول من اعمارهم. يعني يلا بجنة على رزه على رز العيون ولد العثمان العيون مهند العيون مهند وكامل والبو غزاله والعلاف رز صار هاشم العلاف العيون غاليته هاشم العيون غاليته ورزو رزو عقلي من رزو ورزو رزو عقلي من رزو يا هيو هي روح عمود ابو عزيز ملتقانا غدا ابو السبق الحيو بل الليالة السحرية وديك الحرية بل الليالة السحرية وديك الحرية ليش ما طالت رزاق غالي عليا ليش ما طالت عدمان غالي عليا هي عبود يلا كامل هلا يلا للساعة 1 بالليل دنيتي علم للساعة 1 بالليل دنيتي علم طفيت مدري الجانب صدر المدلل طفيت والله رزاق بصدر المدلل والهي يلا الساعة يا شباب ناصر العدايل يلا صح يلا بجنة يعني مسلم العدنان السيدية يلا بجنة على السمارة دوش القباش بس القباش يعني القباش الله حي القباش فوق انزل يا تراكون انزل خلهم ينضغطون يلا بس طلب خاص ابو السبرق ميثاق الوز والابو صالح مرتضى صار اول واحنا ما نكبر على الناس تكبر بينا اول ولد العثمان ما راجل كلها تعرف ماضينا ايوه يلا ابو صالح اول من يومك باين والقدر عندك باين ايوه كذاب وما تتامن زمر دمك خاين طلب خاص فوري يا ابو جنة ايش قد مشتاق لحضنك هو صار الغاليتو ناصر العيون غاليتو صار يلا شقد مشتاق الحضن جوف بس خوف من امك لا تشوف الشيخ رواد بس يا شيخ رواد مشتاق الفك بحضن بدينا نذر السلوف مرواد الشيخ امونه يلا جيت الحفله وفكري عندك يا ولي واقفين بسدك يعني صالح الناصر مشتاق وجيت دلالي واريد البوسه من خدك بس الناصر طش القاع ورش الدجه وقلبي من العادل بيحجه الناصر ابن ناصر ولد اقول لك يا ابن الناصر حلش بالحب وبالدبجه يلا بجنة يلا تحيه خاصه مصطفى الفهمي يقول مبروك الجديد يعني جديد طلب خاص يعني يا ناسين يعني يا الله بجنة بيدك الفرش القريب عماد الطلب
شاء الله. القباش يا ربكم يا القباش. يا حلوه لا تحترفين من ناقص رصاصه. اوصيكم خوالي والليل لما الفراش. وبصيح انا بالدبشه حي الله ولد القباش. القباش القباش يعني العلاف يقول الشيخ مروه قوم السلامه لي ساعه فوق العلوه انطر تشوفك مروه. يعني بس طلب خاص من بعدك اعيش بخلوه يا حلوه بغزاوي. طلب خاص حب وعافيتي نعيم الشيخ مروه. يلا بيدك بجنب ايدك حب وعافيتي صار. يلا بيدك بجنب ايدك. طلب خاص ابو جنة بجنة على هذه. هذا 4 رهاب قوة. طلب خاص بس الخار رزاق الطلب يعني يس عمران همام. الله حي همام. حب وعافيتي يا شمعة بيتي. حب وعافيتي يا شمعة بيتي. والله لا اقول لك روح ونفسيتي. حبيت اقول لك روح ونفسيتي غالب. الطباخين مروان غايته يا العسل دمك يا الماكو منك. يا العسل دمك يا الماكو منك. اموت بحضنك صارت امنيتي. اموت بحضنك شهوده وصارت امنيتي. حبي حب عافيتي يا شمعة بيتي. كلك شهوده يا وردة بيتي غالب. الله حي شهوده معانا العدمان العيون ام عادل يعني الجاره بس الجاره. يلا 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 جاره ويا جاره عذبت الحاره. جاره ويا جاره عذبت الحاره. قلب تفرينه وغمزه واشاره. قلب تفرينه وغمزه واشاره. ايش فيه؟ تعال هذه يعني احلى الدكتوره صافي الدنيا ان بعيد الميه. صافي الدنيا ان بعيد الميه. الله حيك امي تسوي 100 بنيه. الله حيك يا ام صالح تسوي 1,000,000 بنيه. على هذه ام صالح بعد روحي. يلا بجنة اسمع العصر لازم تيجي ادوس جبل الطيبين. ابو سيبان وانا جدي حزتي يبري كل من وجعانا. قل من باب المطبخ للدار للدار الحلوه للدار. يلا الروسي الله الله اذبح لنا يا الروسي يا ولد النار صغار. يعني الروسيه يعني الروسيه. ابو جنة بيدك بيدك. الثوب الاحمر هزني وانا نايم فززني. الثوب الاحمر هزني وانا نايم فززني. ابو جنة كان تعزني ولك كاشجيه. هلا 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 روسيه كل البلا روسيه. على هذا ابو جنة تشتش. تحيه خاصه العيون تشتش. هلا مسرمت. يلا ابو جنة دوس دوس دوس. يعني الصيدلانيه ام الشام يعني الصيدلانيه النجاح قريب. ويلي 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 قربت ابوسك وبعدها موتي. قربت ابوسك وبعدها موتي. انام بحضنك عمران وجهز وتابوتي. انام بحضن الروسيه
للجو اللي يحبني لو ما خربط للجو ولا اللي يحبونا على الحفلة ما جو ولا اللي يحبونا على الحفلة ما جو يلا جميل فوق ايه ندم حبيته كل شان انطيته ندم حبيته كل شان انطيته ابو سيبان وانهجم بيته قال يحبني لو ما خربط للجو قال يحبونا على الحفله ما جو يا ولدوس الله يا ابو سجاد الله يا مصطفى فهمي يا ولدوس على هادي والعبر الماي عالرقه على ام الشام ودقه رزاق وهاي الغالي ابن الصقلاوي تنقه هذوك ابو سيبان الحوريه والدوري يا فرحه دوري ليل عرسان جبوني هوي هلا بيهم على دربك يا القباش زرع ريحان وجوري عبر الماي مندوبه جيت اشوف المحبوبه ابو جنة يا الغالي نيران وتلعب صوبه هديلي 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 هدي يا ولد هدي العلاف بس العلاف بس العلاف بس العلاف العبطان بس العبطان الغالي عليك ايه وكمل ايه عالكوردات اسمع العلافاني وصاقر عدواني العلافاني وصاقر عدواني وين اللي تحداني ابو الوردياني وصاق عدوان الله حيهم يعني طلب خاص عيون راس من العلاف الثوب الاحمر هزني وانا نايم فززني الثوب الاحمر هزني وانا نايم فززني علاف كان تعزني خلي ايدك بيدي علاف كان تعزني خلي ايدك بيدي على هادي هدي بجنة هدي عسام الكشخات يعني عسام الكشخات الرش بالدولاب عسام الكشخات طلب خاص يقول السمرة ايه ايوه ايوه السمرة هامت بين الحبايب قامت ويلي السمرة قامت بين الحبايب هامت عزام يقول عزام الكشخات الغالي يقول لكني ثالث بنوات سبني قلبي بالنظرات يعني عزام يقول ويلي حد السمرة على قلبه يلتسوى كل الحلوات يعني السقالة اسمع السقالة والساق حالته حاله اخذ بنت السقالة ليش يعني السقالة ورد اقول لك يا رزاق ام عيونك شدالة يعني اسمع شرط اوصف خالتي خلت بقلبي عله ايوه رزاق الليله ماخذ بنت جاد الله هنوك يا ولدوس من راسه الله حي السقاوه يا ولدي لوي اسمع ابو نوار اسمع ما تسمع هاي نعيد سلام هدي ابو جنة هدي على الاخير هاي تحيه وسلام
من مؤيد الياسين. اليوم ما صفق ابد. الله اسمع عندنا حظ. يعني مؤيد الياسين للعرسان. العرسان مؤيد الياسين الغاليتو ومنواره من فايز للعرسان ومؤيد الياسين وللطلب ابو جنة على الزمار. ارجع على الزمار. الطلب عز الطلب. الف مبروك ابو نواره. يا والقوس النسيم يا ربكم يا السبيل على الحسن. يا ربكم يا الحسن. اسمع من يومك باين والقدر عندك باين. ايوه كذاب وما تتأمن زمرد دمك وخاين. سوي تحليل لدمك النتيجة سلبية فوق. اسمع وانا احبك يا مصالح تسوى مليون بنية. هذا الشغل هذا. اسمع نفسع وقت الميحن ابطال ولد الحسن. هلا نفسع وقت الميحن ابطال ولد الحسن. هلا مثلهم والمراجل لا جابن ولا حبلن ابد. يعني بس محمد الخلف الجهاز ورب الجهاز. الله حي ابو جاسم. الهادي عبد القادر العين منواره. اما انا الله يا داده ايدك حطيها وساده. سمعني منادى السين مؤيد الياسين غاليتو العيون الغاليه وهي تسمع. ابو جنة يريدون على المطبق. يلا على المطبق بيدك. حول على المطبق. العيون خوله. يلا ابو جنة بيدك. الكل صد على ابن شبيب جربته بالمواقف على اساطير الشرف طول واقف. مهند بس مهند البعقبه. هيثم الشبيب بس مهند البعقبه. العيون مهند من بيت البعقبه. العيون الشبيب بيت الشبيب مهند البعقبه. طلب خاص للعريس رزاق الطلب. يلا ابو جنة ورده صار. عيون مهند بيدك. عمر العلوي حلو رزاق الطلب. انطيتك رقمه الهاتف ذي حاجيني رايد منك موعد بخجليني بعد الحفله يا حلوه استنيني رايد شوفك يا حلوه يا بنيه. ورده على حفله تعالي شوفك صالح باللوحه الشيمه. يلا مشاركه اخوي الغالي عبد القادر. يلا احلى تحيه العيون الغالي رزاق الطلب. احلى تحيه العيون ابو جنة. حي الله اخوي العازز الفنان. ولا تيلة نايم تغطي المشالة ظهر الحمراء وبوقت الدجالة. تيلة نايم بتغطي المشالة ظهر الحمراء وبوقت الدجالة. والحريمة ولحالتها حالة قرط مقابل والدمعة همالة. والحريمة ولحالتها حالة قرط مقابل والدمعة همالة. قلت الهشمي قالت بقشر حاله امبارح بالليل امام خطوطوني ولد عمي واهلي تربوني. قيلت والي بهدي على ضمامج. هريمه حيري
ليش ليش وليش ليش وليش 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 ليش تشوفين بحبي حسبين قلبي خونك طاووس ليش تشوفين بحبي حسبين قلبي خونك الله الله وصلنا انا بهالدنيا ما عندي غير عيونك على هذا وجنب هيثم الشبيب ومهند ابو عقبه هيثم الشبيب مهند ابو عقبه هيثم الشبيب ومهند ابو عقبه ولا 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 وين على ايش تخونين العشره قلبي حبك يا السمراء اي يلا خالتي وصالح هذا والله على ايش تخونين العشره قلبي حبك يا السمراء هب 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 هو اللي قلبه بحبك هايم نهاري ظلفه لا يبرى ولا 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 قلبه بحبك هايم نهاري ظلفه لا يبرى ليش تشوفين بحبي حسبين قلبي يخونك وصلنا انا بهالدنيا ما عندي غير عيونك ها ها يا وليد الحلبي بس الحلبي بس الحلبي شوف الحلبي ايوه عود يا مجنة عود جيلوك إلهو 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 جيل سحاق السبع حدود هاي بهن باسطنبول إلهو جيل سحاق السبع حدود هاي بهن باسطنبول هاي روابي اللاعب مثلك حاله على هالطول ليش تشوفين بحبي حسبين قلبي يخونك عالمطلق يا مجنة عالمطلق طلب خاص للراوية الراوية الراوية طلب زعلان مطلق الله حي مهند ابو عقبه مهند ابو عقبه هيثم الشبيب ومهند ابو عقبه هيثم الشبيب ومهند ابو عقبه هيثم الشبيب المهند ابو عقبه الله حيهم هيثم الشبيب الله حيهم
عبد الرحمن كمال، يعني عبد الرحمن كمال، يعني ابو نواره، ابو جنه، من عبد الرحمن ابو حمودي، الله حيهم. على هادي ابو جنه. السيديه للعريس، للسيديه للعريس، خالات العريس للعريس، للعريس، خالات العريس، لخالات العريس، من خالة العريس للعريس، من الجمال للعريس. كمل. من خوال العريس للعريس، بس خوال العريس.